السلام عليكم احبابنا، ربي ينوركم ان شاء الله. Bon خوتي، اليوم صرالي واحد ال cas بغيت نحكيه لكم، cas bizarre ما فهمتهاش انايا. يا ربي يا فتاح يا رزاق، صباح الله دخل la fac 8 تاع الصباح، قريت TD جاي خارج 9:30، مريح في la fac وحدي داير كيتمان. تجي عندي واحد الشيرو تقرا معايا، السلام عليكم، سلام، ريحت وحدها بدات تبكي. انا بروحي ما فهمتش كاين، تبكي تبكي تبكي. انا تاثرت معاها، ما كذبش عليكم خوتي، زعما قلبي بيض. قلت فلانه بنت فلان، زعما شخصك راني هنا نعاونك. قالت لي راه عندي اعاقه. انا طاشا ولا خوتي هذا ولا اللي منك، قلت لها pas de problème، حنا نعاونوك والشعب يبارطاجي وندير لك des vidéos ولا يملك، ما كاش مشكل. قالت لي لا. قلت لها شاو؟ درت لي كيما هاك خوتي، يعني ندير لكم كيما دارت لي. Saint-Valentin باقي له 4 jours، شحبتي en couple وانا بايرة. بكو معاها خوتي، بكو شوية. شفيتينا والله لا شفيتينا. بكو شوية، بكو خوتي، بكو معاها شوية، بكو. ربي معاك، ربي معاك، والله لا ربي معاك. حاسني نعاونك، حاسني اختي، والله شفيتيني بزاف اختي. على بالك واحد ال maximum زعما بكيت معاك، انتي قعدتي تبكي وانا نبكي معاك اختي. نالو الشيطان. انا خلعتني خوتي هادي صباح ربي بنيتها تبكي. قالت لي كيفاش صحاباتي كا en couple، قالت لي انا ماشي en couple. Bon انا كي شفيتيني كيما هاك، والله لا باش ما نخليلكش هذيك الاعاقة غادي نعاير صحاباتك اللي غادي يديروا لهم صحابهم كادويات. بتي تكوني بيا صاي شتي نبغيك قلبي بيض وغادي ندير لك فيديو. Bon خوتي، هنايا كاين الحلابه عندنا هنا في الجزائر يدير المدام تاع cadeau توالي هو مه كنت تقول لها ودي ولدي العزيز روشري لي غير ميها نبغي نشرب شوية ما، يقول لها لا ما عندي partie تاع بولا، عندي صوالح، فلان عيط لي. لا، يخلي امه مسكينه عطشانة عادي تموت. بصح مدام تاه يدير لها cadeau، les cadeaux les riches صحاب الروك تيكتونيك. كاش كادويات ولا والو؟ Saint-Valentin يا درا وين ديها؟ وين الصالون شيشة ولا البيتزيريا؟ شوف شوف وين وين يا درا، الخاتم تاع الذهب ولا تاع فضة؟ فيق بيكم انايا. شوف هادي انا هادو اللي يديروا Saint-Valentin غادي نقول لهم غير حاجة: كيما انت دير Saint-Valentin خويا، اختك ثاني يديروا لها Saint-Valentin. اختك في ال 14 كنت تدخل لك ب cadeau، عرف بلي زعما غير صاحب هذا، زعما والله لا غير صاحبها. تكذب عليك كنت تقول لك صاحبتي، برسم لا صاحبها. Bon خوتي، باغي نقول لكم الرسول صلى الله عليه وسلم يقولنا الحب ياتي ما بعد الزواج. توما تاع تقول لي مدامتي نبغيها ولا فلانه نبغي صاحبي ندير لها cadeau، توما غير تكذبوا على بعضكم. توما خارجين لمصالح معينه، هي باش تدي عليك دراهم وانت باش توصل لواحد الصوالح l'appartement تما. يا انا فيق لك، راك فاهم، وهي تاني فيق لها، هي تما باش تطورها شوية في الايبيزا والاودي، دروك راهم يبغوا الاودي. Bon غودي، هاد ال message اللي نوصلها لكم، خطونا منكم وخطونا من Saint-Valentin هذا تاعكم وعيد الحب والشكيل، parce que في المولد النبوي كاع ما تبانوش، ديروا غير محرغات. في المحرم ترقدوا على 6 تاع حشيه، بصح في Saint-Valentin تقعدوا وتبغوا تقصروا ودير المدام تاك cadeau وهي دير لك cadeau وكلشي. نعلو الشيطان خوتي وخطونا من ثقافة الغرب، الله يستركم. نتوما جزائريين، نتوما عرب، كونكم ب les principes تاع العرب، ما تقلدليش الكور، parce que هذاك اللي دار Saint-Valentin يجي عليه، هذاك يبغي مدامته ولا مرته. ونحيي كاع هادو اللي متزوجين اللي عادي يديروا لنساهم cadeau، ديروا لهم des cadeaux parce que نتوما راكم في الحلال وحاجه شابه ما شاء الله، ربي يكملكم بالخير. و ça fait grand plaisir دير لمرتك في الحلال cadeau وفي عيد الحب، ça fait grand plaisir. بصح هادو les amoureuses تاع الكذب خطونا منكم، خاطش حنا فقنا بكم وانتوما غير قوالبيه وغيتقلوا الزيت، راكو فاهمين. ايوا السلام عليكم خوتي وتهلاو في رواحكم. ونقول لكم غير حاجة قبل ما نكوبي هاد la vidéo خوتي، هاك على 5 دقائق 10 دقائق بكو شوية مع هذيك مسكينه، والله لا شفتني نبكو معاها كاع خوتي في سبيل الله. صاي موت عليكم خوتي، السلام عليكم.